جماعة الخير، هذا تصوير خاص لمتابعيني في اليوتيوب. درجات ملكية فاخرة جدا من عود ترات. طبعا عود ترات شيء يتكلم عن نفسه من الريحة الجميلة، فما بالك لما تكون درجات عالية جدا، triple super و king super. شوف انا مقرب لك كلش على الاخر. ها بعد بوريك شيء، التنظيف عالي جدا عندي لجميع الكسرات. تفضل شوف السواد واضح تماما، واصل لاخر شيء. يعني انت راح تمتلك لك مكسب غير عادي. تفضل شوف، شوف شيء خيال. انا اقول لك اياها، لحق مباشرة، لحق وكلمني واتساب، لان ايام وبعدها راح اسافر واغيب عنك شهر. ببيع التولة 15 دينار كويتي بدون قيمة الشحن، الكمية قليلة.